انا بغيتكم تكونوا محايدين وتشهدوا شهادة حق. انت اختي البارح كتقولي لي نتحداك، انت لبسي لبسه وانا نلبس لبسه ونطلعوا ونخليو المتابعين يحكموا. انا ما غنلبس لا لبسه لا جوج، انا يلا فايقه من النعاس. انا اختي نقرب، انت قلتي الفلتر، هو ما كاين لا فلتر لا والو، وعاد الناس اللي كيتلاقاوني مباشرة في الزنقة يحكموا. سخن عليها راسها، قالت لك اختي انا قزميه، انا غير قزميه وكان غير منها وكنت inspirée منها وبغيت نكون في حالها. دابا انا اختي غنت inspirer من الهضرة ديالك اللي كتقولي حنا كنقولوا خلاصه القول، هي كتقول لك نعطيك الزبدة. انت inspirée من هاد الكلمات مثلا، ولا انت inspirée من داك الشعر؟ انا ما ماشطاش، ها هو شتيه ما ماشطاش، كنكفي ندير لي غير هكا بالويداتي صبيعاتي وهانا سمعتيني ما ماشطاش. انت inspirée من شعرك الملصق، ولا من ال coffre اللي درتي في تونس، ولا من الموتور اللي زيرتي في تركيا، ولا من الشفار اللي انا عينيهم ان اخر حاجة عينيا اشوفاتهم ما تقديش عليهم، ولا انت inspirée من الشفار اللي ملصقه الا ما كانوش ما تحليش عينيك، ولا من ال tattoo اللي دايرة لحواجبك، ولا ما نعرف شنو كيقولوا ليه، ولا من داك الفم عندك. انا ما كنقولش لك ضحكتك زوينة، راه ضحكتك كلها فحال كل سنة عندك راه قد فاري هكا ضحكتك هي، بلا ما نتنمروا. كنقول لك فمك زوين حيت ما فيهش الريحة، صوبوه لك زعما كيقولوا ال matière البنات ولا شنو داكشي اللي صوبوا لك سنانك زوين ما عطاش الريحة، طبيبه زوينة. كنقولش لك الضحكة، لان ضحكتك ملي كتضحكي راه حاشاكم راه هذا اللي كيضحك، يعني داكشي عندك كبير سنان. مناش انت inspirée مثلا؟ ما فهمتش شنو انت عندك وما عنديش. ربي خلقك تي طويلة، انا خلقني قصيرة، لله في خلقه شؤون. وعاجبني راسي ووالده وليدات ثلاثة تبارك الله ما شاء الله، كل واحد فاتوني يعني متر 58 خلقني الله. علاش انا انا كنغير منك مثلا؟ كلك ملصقه كلك معاوده، اني فك ثلاثة العمليات نطلبوا هاد الرابعة اللي جاية تدوز على خير. شنو ما فهمتش؟ غنركب السيليكون لصدري مثلا كما انت غتركبيه عاوتاني دابا. شنو فيك اللي كتقولي انا واو؟ شنو انا نلبس لبسه لبس لبسه وانتي لبسه واجي نطلعوا المتابع ديالنا يحكموا. انا راه في حياتي عمرني سديت الكومونتيرات، كنحط غير فيديو والناس المتابعين كاملين كيشكروا فيا، اما انت راه كتسدي الكومونتيرات. ثقي في راسك. علاش انت inspirée مثلا؟ انت شنو فيك اللي الانسان واش نسيتي ماضيك؟ ولا الدجاجة ملي كتوقف على رجليك تنسى ما داز عليها؟ راه لا نسيتي راه غنطابيو غير سميتك لا في تيك توك لا في حوايج اخرى، وغادي يطلعوا لك يطلعوا تصاورك ما نعرف شنو. حنا ما كنضحكوش على خلق الله، ولكن جمعي راسك شوية وسيري اختي فوتيني الماضي ديالي اللي هو الحاضر ديالك. انت عيشي كيف ما بغيتي وبعدي مني. شوفوا ماضينا هو الحلم ديالك انت ديال دابا، الماضي ديالي انا هو الحلم ديالك ديال دابا. سيري في حالك. انا اخر فيديو نديرو هو هذا، ما عمرني درت عليك شي، باغاش نجرحك. راه كنتيا راه لا شيء، ملصقه كبه هنا، الشعر لا هو شعرك باش تفرحي به، هو ماشي ديالك. لا خليه، ما بغيتش نجرحك، نخليك فرحانة براسك شوية، لان انا عندي مع جبر الخواطر. سيري اختي بعدي لي من حياتي انا، انت لا تهمينني، انت واللي معاك ما كتهمونيش، حيدتك من بالي. انا اختي باغي نشوف المستقبل، باغي نشوف اللي جاي، انت ما كتهمينيش. سطري عليها، لا تهمينني. انا اختي فايقه من النعاس دابا، باقا صوتي ما تسرحش ودرت فيديو، ما نخليكش ديك لبسي وباني. انا نتحداك تنوضي من النعاس طق وحلي وجهك في الكاميرا، ديروا اقنان فكت لهنا، عينيك مغروسين، خلينا ساكتين، ما تبقايش طيري. انا شكون انتي؟ راه انا حداك شاده l'application كتصغري نيفك، شاريه ما نعرف 300 درهم الشهر ولا ما نعرف شنو، باش كتصغري وتبداي تصفي وتبيضي في داك الوجه، صحة بديك l'application انت كتولي مضبه. ها هو شتي، لا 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 فلتر لا والو، ها هو وجهي. خلينا راه حنا عارفين داكشي، زومي وتكبري في عينيك، توسعي فيهم وديري شوفي الله يسهل عليك، بعدي مني، عطيني بالتيقار. انا ما كتهمينيش، انت بلوكيتك من كل شيء حيت ما كتهمينيش بصح، وانا لو بلوكيت شي حد ما كندخلش نتجسس عليه. باي بسلامه. الماضي ديالي اللي هو الحلم ديالك هو حاضرك دابا، عيشي كيف ما بغيتي. انا راكي خارج حساباتي. انا الانسان ضربني شي وحده بالزيف بالزين بالنور على وجهها، ماشي وجههم كالقرده. هذا هو القرد كيتيق راسو بنادم، حيت شبه بنادم وجاهم كالقرده، والثقة في الناس ما عرفت منين كتجيبوها. سير اختي فوتيني عليك.